أهلا بيكم. يعتبر التقزم واحد من صفات الحيوانات اللي بتظهر أحيانا على واحد أو أكتر من أفراد الذرية أو الفصيلة، وبيكون الفرد المتقزم أصغر في الحجم بصورة واضحة جدا مقارنة بالأفراد الآخرين الطبيعيين في نفس الفصيلة أو الجنس أو النوع، وده في الغالب بيكون بسبب عوامل وراثية أو هرمونية. وعلى الجانب الآخر في أنواع من الحيوانات بيكون فيها أفراد الفصيلة أو النوع جميعا أحجامهم صغيرة جدا، ودي بتكون من الأنواع النادرة. في الفيديو ده هنستعرض معاكم 10 من أغرب الحيوانات المتقزمة في العالم. تابعونا. سعدان السيبوليا القزمي. المرموسات القزم أو سعدان السيبوليا القزمي، واسمه العلمي سيبوليا بيجميا، يعتبر هو أصغر أنواع القرود المعروفة في العالم. بيتراوح طوله ما بين 14 و 16 سنتي، وزنه من 12 ل 140 جرام. النوع ده من السعادين بيتغذى على الحشرات والفواكه، وبيعيش في بعض دول أمريكا الجنوبية زي بوليفيا والبرازيل والبيرو والإكوادور. حرباء الأوراق القزمة. تعتبر حرباء الأوراق القزمة والمعروفة كمان بحرباء مدغشقر هي أصغر أنواع الحربايات في العالم، وتاني أصغر أنواع الزواحف الموجودة على الأرض بعد أبو بريس القزم. بيوصل طول ذكور الحرباء القزمة ل 28 ملم، أما الإناث فبيوصل طولهم ل 33 ملم. بتعيش حرباء الأوراق القزمة في الغابات المطيرة، وهي حيوانات نشيطة بتتنقل بين أوراق النباتات باستمرار. النمس القزم. النمس القزم هو حيوان ثدي من عائلة الزباديات رتبة آكلات اللحوم، وليه نفس مواصفات النمس العادي ما عدا الحجم. فطول رأس وجسم النمس القزم بيكون حوالي 24 سنتي، وطول ديله 20 سنتي. وزن الحيوان في الإجمال بيكون حوالي 680 جرام، ويعتبر النمس القزم هو أصغر أجناس النمس الإفريقي في الحجم. بيتغذى النمس القزم على القوارض والزواحف والطيور والنمل والجراد. يربوع بلوشستان القزم. يربوع بلوشستان القزم أو اليربوع القزم ثلاثي الأصابع هو نوع من القوارض من فصيلة اليربوعيات، متوطن في دول الشرق الأوسط وإفريقيا، وبيتغذى على الأعشاب والبذور، وبيشرب كميات قليلة جدا من المياه. طول الحيوان البالغ من الرأس لحد منبت الديل ما بيزيدش عن 4.4 سنتي، وطول الديل حوالي 8 سنتي. وبيتميز يربوع بلوشستان القزم بطول أرجله الخلفية، واللي بتشبه جدا الأرجل الخلفية للكنجارو، حتى إنه بيقفز بطريقة قريبة جدا من طريقة قفز الكنجارو، وعلشان كده فبيطلق عليه الكنجارو الصغير. البوم القزم. نوع من البوم صغير في الحجم مقارنة بالبوم العادي. النوع ده في الحقيقة بينقسم لأنواع تانية فرعية بيتراوح عددها ما بين 25 و 35 نوع، متوزعين في أنحاء أمريكا الشمالية وأمريكا الوسطى. وعلى الرغم من صغر حجم البوم القزم وشكله الوديع، إلا أنه في الواقع عدائي جدا وعنيف، ولا ينصح إطلاقا بمحاولة الاقتراب من أي نوع من أنواع البوم القزم أو الحصول على بومة قزمة لتربيتها كحيوان أليف، لأنها تعتبر خطر جدا على الأطفال والكبار. أفيال بورنيو الأقزام. نوع من الأفيال يعرف بفيل بورنيو القزم بيتبع نوع الفيل الآسيوي، لكنه نوع فرعي متميز وراثيا عن الفيل الآسيوي. بتعيش أفيال بورنيو القزمة في جزيرة بورنيو اللي بتتقاسمها ماليزيا وإندونيسيا، وبتتميز الأفيال دي بأن حجم أفرادها البالغين صغير جدا، حتى إنهم أصغر حجما من صغار الفيل العادية. وهي أفيال معتدلة المزاج وسهل ترويضها أكتر من الفيل الآسيوية الأخرى. الخبر السيء هو إن النوع ده من الفيلة على وشك الانقراض. في خلال ال6 عقود الماضية قل عدد أفيال بورنيو القزمة للنص تقريبا بسبب فقدان البيئة المعيشية والصيد الجائر. فرس النهر القزم. فرس النهر القزم هو نوع من فرس النهر بيتميز بجلده الأملس ولونه الداكن وأرجله الطويلة نسبيا ورأسه المدور الصغير وعينيه الموجودة على جانبي رأسه. النوع ده من فرس النهر موجود في غرب إفريقيا، خاصة في ليبيريا، وبيعيش بشكل عام في الغابات الباردة والمستنقعات. بتزن ذكور فرس النهر القزم ما بين 160 ل 270 كيلو جرام، أما الإناث فبيتراوح وزنها ما بين 100 و 150 كيلو جرام. وبيتراوح طول فرس النهر القزم ما بين 75 ل 150 سنتي، وطول الديل من 15 ل 28 سنتي. الذبابة الأوراسية القزمة.
الذبابة القراصية القزمة واسمها العلمي سوركس مينيوتاس هي نوع من الثدييات بيتبع جنس الذباب من فصيلة الذبابات، وهو حيوان صغير جدا في الحجم مقارنة ببقية أفراد الجنس، وطوله حوالي 2 بوصة، لكنه بيتناول كميات كبيرة جدا من الطعام مقارنة بحجمه الصغير، وعلشان يفضل على قيد الحياة فلازم يتناول وجبة كل 30 دقيقة، وكل يوم بيتناول كمية من الغذاء بتعادل 3 أضعاف حجمه. حصان البحر القزم. فرس البحر الصغير أو حصان البحر القزم هو نوع من الأسماك بيتبع جنس فرس البحر من فصيلة زمرات البحر. طول حصان البحر القزم عادة ما بيزيدش عن 2 سنتي، وبيتميز النوع ده من فرس البحر بقدرته على تغيير لون جسمه لنفس لون الشعاب المرجانية والاندماج بينها بشكل مذهل كنوع من التمويه، وده بيساعده على التخفي من الأعداء. ومؤخرا قدروا العلماء إنهم يحصلوا على بعض حيوانات حصان البحر القزم لدراستها معمليا وللتعرف على دورة حياتها. الزرافة السمينة المتقزمة. اتعودنا اننا نشوف الزراف بشكل معين، فالزرافة عادة بتكون طويلة جدا وجسمها اسطواني ورشيق الى حد ما، اما الزرافة السمينة المتقزمة فهي استثناء، فالنوع ده من الزراف قصير جدا مقارنة بالزراف العادي وجسمها ممتلئ جدا، وعلى الرغم من انها بتتناول نفس كمية الغذاء اللي بتتناولها الزرافة العادية، الا ان عملية الايض او التمثيل الغذائي في جسمها بطيئة جدا مقارنة بالزرافة العادية، وبسبب وزنها الزايد جدا فحالتها الصحية بتكون سيئة في العادة، وفترة حياتها بتكون قصيرة بالنسبة للزراف بالحجم الطبيعي. بنتمنى تكونوا استمتعتم بفيديو النهاردة، ومنتظرين آرائكم في التعليقات، وبنشكركم على المشاهدة. ولو عجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشاركوه مع أصدقائكم على مواقع التواصل، وما تنسوش تضغطوا اشتراك للقناة علشان يوصلكم كل جديد.